بدريات وافت ببرهان باهر، أحديات في سردها سر ظاهر، جمعت لي أسماء الذين سموا ذورا متن العلا في المجد من صحب غورا. جنيت فواكه الجانية من جانا، بدريات أحديات طابت ثمر، ساقي بواسقها الناضدة جعفر، صنو الذي أدنى واختبر. لكن من النسب الشهيرة جردت في جلها لتكون أوجز مختصر، فنثرت كل اسم بها بعلامات قرنت بذكر أبيه تغني من ناظر. فمهاجريه معلما بميمه، وكذا بي أوسيهم في المنتثر، والخزرجي بخائه، وكذا الشاهد بشينه من فوق نظم مبتكر. لله قوم قد حوبوا بفضيلات قطعوا بها أطماع أقوام أخر، فبخلاهم فالله قد قال اعملوا ما شئتم فالذنب منكم مغتفر. منظومات شرفا سامت بنظامهم وسنا، وقد سميت بجالية الكادر. حصن حاصن من خطوب أو جالت، من يستاجر في المعضلات بها يوجر. قد جربت بين الآلام تلاوة أيضا وحملا في الإقامة والسفر. فلكم بها أغنى فقيرا ذو النادى، ولكم بها عبدا كثيرا قد جبر. وختمتها متوسلا ببقيات أصحابي